सामीन किराम, अब हमारा अरबी का दौर शुरू होता है। अतारिफून इंदमा अराद अल्लाहु अन यबअस नबिय्यहु अल-मुस्तफ़ा व युहव्विल अल-इंसानिय्यत इला सवाइस सबील व युरशिदहुम इला सिरातिन मुस्तक़ीम फ़ख़ातब अल्लाहु सुब्हानहु व तआला अस-समाअ वल अर्द व अख़बरहुम बिशअनिल हबीबिल मुस्तफ़ा व अलक़ा अलैहिम हदीसन क़ुदसिय्यन فلإسماع ذلك الحديث القدسي أريد أن أدعو طالبا من الصف العربي اسمه رفيق الله والمحمد عبد الرزاق ليتقدم هنا ويلقي علينا الحديث القدسي. محمد رفيق الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أحبائي وأعزائي وأساتذتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد يوم في حياتي أن أقوم أمامكم وأقدم الحديث القدسي. عندما أراد الله أن يبعث نبيه فماذا قال؟ فأرجو منكم أن تستمعوا. فقال الله تعالى: يا سماء أنصتي ويا أرض اسمعي، إن الله يريد أن يدبر أمرا ويقضي شأنا، يريد أن يحول الريف إلى الفلات والأجام في الغيطان والأنهار في الصحارى، يريد أن يبعث نبيا من الأميين ليس بفظ ولا غليظ وصخاب في الأسواق، لو يمر إلى جنب السراج لم يطف من سكينته، ولو يمشي على القصب اليابس لم يسمع من تحت قدميه. أبعثه بشيرا ونذيرا لا يقول الخناء، أفتح به أعينا عميا أذانا صما وقلوبا غلفا، وأهب له كل خلق كريم وأسدده بكل أمر جميل، وأجعل السكينة لباسه والبر شعاره والتقوى ضميره والحكمة منطقه والصدق والوفاء طبيعته والعفو والمعروف خلقه والحق شريعته والعدل سيرته والهدى إمامه والإسلام ملته وأحمد اسمه. أهدي به بعد الضلالة وأعلم به بعد الجهالة وأرفع به بعد الخمالة وأعرف به بعد النكرة وأكثر به بعد القلة وأغني به بعد العيلة، أجمع به بين أمم مختلفة وأعضاء متشتتة وقلوب متفرقة، وأستنفذ به فئاما عظيمة من الهلكة، واجعل أمته خير أمة أخرجت للناس يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، موحدين مؤمنين مخلصين مصدقين بما جاءت رسلي. اللهم اجعلنا منهم، آمين. وما علينا إلا البلاغ.